السلام عليكم، مرحبا بكم. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا الفيديو اليوم. كيف ما كتلاحظوا معايا اليوم ان شاء الله جبت لكم الجديد في القفطان المغربي، الجديد في الخياطة ديال القفطان المغربي. نتمنى يعجبكم الفيديو وتستافدوا منه وتاخذوا منه افكار وتخرجوا منه بافاده ان شاء الله. واذا عجبكم ما تبخلوش عليا بالضغط على زر الاشتراك في القناة، وكذلك الاعجاب بالفيديو، وكذلك اللي عنده شي ملاحظة اولا اللي عجبو شي موديل من هادو كياخذ screenshot وكيدخل عليا، عندي المعلومات ديالي الخاصة كلها تحت فيديو كنزل لكم معلومات ديالي الخاصة. اللي بغى شي يخيط شي حاجة من هاد الموديلات هادو كياخذ screenshot وكيدخل عليا اما عبر الصفحة ديالي عبر الانستغرام اما الفيسبوك. المهم نتمنى يعجبكم الفيديو وتاخذوا منه افكار. غادي نبداو بهذا القفطان هذا كما كتلاحظوا ما شاء الله، اللي هو مخدوم بزواق المعلم والحجيرات والحزام. كيف ما كتلاحظوا معايا الفصاله قداديه، ماشي الفصاله لاصقه وماشي الفصاله واسعة بزاف. وغادي ندوزو لهذا حتى هو كيف كتلاحظوا بالطرز وبالحجيرات وعامر وما شاء الله. وعاوتاني غندوزو لهذا بالسفيفه وبالزويقه ديال المعلم خفيف وبفتيحات في الكمام. كيف كتلاحظوا معايا الكميمات راه فيهم الفتيحات. بالنسبة للسفيفه مخدوم بالسفيفه ديال الاميرات اللي ولات دارجه دابا حاليا. دابا ما شاء الله رجعنا للمرمى، المرمى عريضة ديال زمان والسفيفه ديال الاميرات اللي كانت شحال هذا هما اللي ولاو دابا حاليا. كيف كتلاحظوا معايا ندوزو لهذا الموديل هذا، ها هو كيف كتلاحظوا معايا موديل مخدوم فيه لا زواق لا والو، الثوب مزوق اصلا. وهذا كيف كتلاحظوا معايا مطروز وبالضفيره والعقيدات، الضفيره ديال الخمسة والعقيدات والفتيحات في الجناب وفي الوسط كذلك. كنعرفوا دابا هاد العام كنعرفوا دارجين الفتيحات ولاو الفتيحات في الجناب القفطان بالتكشيطه بحال زمان، رجعنا لداك الفتيحات قدامين. وكيف كتلاحظوا معايا هذا بالطرز والتنبات. كنعرفوا القفطان المغربي تبارك الله كيكون مثقل. وهذا عاوتاني كيف كتلاحظوا بالطرز والتنبات والسفيفه، هذه سفيفه ماشي ضفيرة. والحزام كيف كتلاحظوا معايا مخدوم بالزواق ديال المعلم. ودابا غندوزو لهاد التليجه دابا هذه اللي درجه دابا حاليا، تليجه بالضفيره ديال الخمسة وبالتعصاب في الوسط كيف كتلاحظوا معايا، والعقيدات الضفيره ديال الخمسة مضوبله على جوج والوسط التعصاب اللي ولا دابا حاليا. وغندوزو لهاد القفطان الرائع هذا كيف كتلاحظوا معايا الموف ومطروز بالالوان. orange ال mauve بارد. وغندوزو لهاد اللون هذا كيف كتلاحظوا معايا. المهم نتمنى يعجبكم الفيديو وتستافدوا منه. شكرا لكم وفرجه ممتعة.